أخبرني أستاذي يوما عن شيء يدعى الحرية، فسألت الأستاذ بلطف أن يتكلم بالعربية. ما هذا اللفظ وما تعني وأية شيء حرية؟ هل هي مصطلح يوناني عن بعض الحقب الزمنية أم أشياء نستوردها أو مصنوعات وطنية؟ فأجاب معلمنا حزنا وانساب الدمع بعفوية: قد أنسوكم كل التاريخ وكل القيم العفوية. أسفي أن تخرج أجيال لا تفهم معنى الحرية، لا تملك سيفا أو قلما، لا تحمل فكرا وهوية. وعلمت بموت مدرسنا في الزنزانات الفردية، فنظرت لأن أحياني الله وكانت بالعمر بقية لأجوب الأرض بأكملها بحثا عن معنى الحرية. وقصدت نوادي أمتنا أسألهم أين الحرية، فتواروا عن بصري هلعا وكأن قنابل ذرية ستنفجر فوق رؤوسهم وتبيد جميع البشرية. وأتى رجل يسعى وجلا وحكى همسا وبسرية: لا تسأل عن هذا أبدا، أحرف كلماتك شوكية، هذا ركس، هذا شرك في دين دعاة الوطنية. ارحل فتراب مدينتنا يحوي آذانا مخفية تسمع ما لا يحكى أبدا وترى قصصا بوليسية، ويكون المجرم حضرتكم والخائن حامي الشرعية، ويلفق حولك تدبير لإطاحة نظم ثورية وبأشياء لا تعرفها وخيانات للقومية، وتساق إلى ساحات الموت عميلا للصهيونية. واختتم النصح بقولته وبلهجته التحذيرية: لم أسمع لم أركم ما كنا نذكر حرية، هل تفهم؟ عندي أطفال كفراخ الطير البرية. وذهبت إلى شيخ الإفتاء لأسأله ما الحرية، فتنحنح يصلح جبته وأدار أداة مخفية وتأمل في نظارته ورماني بلحاظ نارية، واعتدل بجلسته الشيخ وهذا باللغة الغجرية: اسمع يا ولدي معناها وافهم أشكال الحرية. ما يمنح مولانا يوما بقرارات الجمهورية، أو تأتي مكرمة عليا في خطب العرش الملكية، والسير بضوء فتوانا والأحكام القانونية ليست حقا ليست ملكا، فأصول الأمر عبودية، وكلامك فيه مغالطة وبه رائحة كفرية. يبدو لي أنك موتور لا تفهم معنى الشرعية. واحذر من أن تعمل عقلا بالأفكار الشيطانية، واسمع إذ يلقي مولانا خطبا كبرى تاريخية هي نور الدرب ومنهجه، وهي الأهداف الشعبية. ما عرف الباطل في القول أو في فعل أو في نظرية. من خالف مولانا سفها فنهايته مأساوية. لو يأخذ مالك أجمعه، أو يسبي كل الذرية، أو يجلد ظهرك تسلية وهوايات ترفيهية، أو يصلبنا ويقدمنا قربانا للماسونية، فله ما أبقى أو أعطى. لا يسأل عن أي قضية ذات السلطان مقدسة فيها نفحات علوية. قد قرر هذا يا ولدي في فقرات دستورية. لا تصغي يوما يا ولدي لجماعات إرهابية. وكلامك معنا يا ولدي أسمى درجات الحرية. فخرجت وعندي غثيان وصداع الحمى التيفية، وسألت النفس: أشيخ هو أم من أتباع البوذية، أو سيخي أو وثني من بعض الملل الهندية؟ سألت المغتربين وقد أفزعني فقد الحرية: هل منكم أحد يعرفها أو يعرف وصفا ومزية؟ فأجاب القوم بآهات أيقظت هموما منسية: لو رزقناها ما هاجرنا وتركنا الشمس الشرقية، بل طالعنا معلومات عنها في المخطوطات الأثرية. إن الحرية أزهار ولها رائحة عطرية كانت تنمو بمدينتنا وتفوح على الإنسانية. ترك الحراس رعايتها فرعتها الحمر الوحشية. وسألت أديبا من بلدي هل تعرف معنى الحرية؟
فأجاب بآهات حارة: لا تسألنا، نحن رعية. أمر السلطان ومجلسه بقرارات تشريعية تقضي أن يقتل مليون وإبادة مدن الرجعية. فليحفظ ربي مولانا ويديم ظلال الحرية. لا حرية، لا حرية لجميع دعاة الرجعية، لا حرية، لا حرية أبدا لعدو الحرية. ووقفت بمحراب التاريخ لأسأله ما الحرية، فأجاب بصوت مهدود يشكو أشكال الهمجية: إن الحرية أن تحيا عبدا لله بكلية، وفق القرآن ووفق الشرع ووفق السنن النبوية. هم سرقوها، هم سرقوها، أفيعطوها؟ هذا جهل بالحرية. الحرية لا تستجدى من سوق النقد الدولية، الحرية لا تستجدى من سوق النقد الدولية، والحرية لا تمنحها هيئات البر الخيرية. الحرية نبت ينمو بدماء حرة وزكية. لن يرفع فرعون رأسا إن كانت بالشعب بقية، فجيوش الطاغوت الكبرى للوأد وقتل الحرية. من صنع شعوبا غافلة سمحت ببروز الهمجية. لن يجمع في قلب أبدا، لن يجمع في قلب أبدا إيمان، لن يجمع في قلب أبدا، اسمع مني، لن يجمع في قلب أبدا إيمان مع جبن طوية. الله غالب. لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك.